غنبدل كلشي غادي نخبر كلشي جاريت تو اي جو ريكومونس تو. La famille, bien, wesh, شفتي كيفاش داز لندن ان تروك دو فو داز دغيا الحمد لله داز دغيا الحمد لله داز مزيان سورتو. عييت ما نقول لكم لي بيان في ديال لندن، داكور الواحد كيخاف من لندن غيطيح لا ماس، مي خاصك بعدا تفكر في الجسم ديالك، سي لوكازيون او جامي باش لي زورغان ديالك باش الذات ديالك الجسم كامل ديالك يرتاح. التليفون كيصوني ماشي مشكل غادي نتكلفوا به من بعد. دابا قبل ما نمشيو نترينيو اليوم اخر نهار ديال رمضان، دونك كي فو دير عاوتاني اخر انترينمون ديال رمضان غادي نتعبوا باش نشوفوا واش اون اتان لوبجيكتيف ديالنا اللي هو لو مانتين ديال لا ماس. انا بديت لا سيري غتمشيو تشوفوا بروميير ايبيزود، بديت لا سيري 105.4 كيلو، لا سيري اللي قبل ديال رود تو 110 كيلو وصلت ل 105.4 و جاندان الى تو كاسي الى تو نيكي، مي ماشي مشكل درنا اوبجيكتيف مانتيان. غادي نشوفوا دابا عندنا الميزان وغادي نشوفوا فين وصلنا. يلا بسم الله نشوفوا هاد الخدمه والتماره كامله اللي ضربنا فين وصلنا. زيد 105 بيل 105 كيلو، دونك 100 طيحنا 400 غرام، طيحنا 400 غرام. سي انكور ميو كو داكشي اللي دات داك العام في رمضان طيحت 600 غرام و بون جاتني ماشي بزاف، مي دابا طيحت غير 400 غرام. سي ان تروك دو فو، سي باسكو عاوتاني درت دي ريشيرش اي لقيت دي بتيت زاستوس اللي عاونوني في هذا رمضان هذا، باسكو لقيت دي زاستوس في زونطرينمون ولقيت دي زاستوس في الماكله اللي غادي نجربهم ونشوف واش غادي يخدموا فيه. بقى لك دابا غير تابونا باش ما تسقل والو من النصائح اللي غادي نعطيك. صافي هذا ليبيزود فينال غادي نعطيكم كلكو زاسوس ونوريكم كيفاش غادي ندير باش نعوض راسي نخرج من رمضان. باردون بوتي ساك غنمشيو لاصال دو سبور كيف قلت لكم تكون عامه، ما نقدرش نشرح لكم، ما غادي تسمعوا والو، دونك غادي نشرح لكم داكشي من بعد. مي اون اتوندون غندير لكم ان مونتاج ميوزيك. Greatest, everybody knows my name, shit. I'ma have this whole fucking game list, spitting with the same wit, and I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up, I had a vision to make it. Never wanted to be nothing, always wanted to play shit. Sit in class, always wondering why I love this lame shit. How the hell am I different if we all know the same shit? I ain't never let them doubt me, it's about me. Keep my head down, let my mouth speak. They surround me, they all about the clout, see where the crowd be. Every time I speak loudly, they more about me. Man, you know I got a bounty on these lousy ass haters that surround me. Still they doubt me, they don't know nothing about me. Still their mouths free, I'ma change that soon, better watch out now, see? I just wanna be the greatest, yeah. And I just wanna be famous, yeah. I just wanna be the greatest, yeah. Man, I just wanna be famous, yeah. And I'm not playing any more games. Either put me on the charts or I'll put you up in flames. Better recognize art, cause I don't forget names. Should've seen me from the start, coming at you like a train. Think I'm about to fall apart every single fucking day. Seeing all these damn stars with my well-deserved fame. And I spit these gold bars while they spitting out shit. Man, I give this shit hard, but it gives me back pain. I wanna be a spectacle, they skeptical, but man, I got that chemical, exceptional. I do it all intentional, professional, so I can make that decimal incredible. I'm not thinking, man, they're saying that I've gone insane. I'm not ever gonna make it cause the game has changed. I'm not good enough, man, no that's not okay. Tell me that shit again and I'll stop your brain. I just wanna be the greatest, yeah. And I just wanna be famous, yeah. I just wanna be the greatest, yeah. Man, I just wanna be famous, yeah. انترينمون كي شفتو بون لا شارج صافا شويه خدمنا سيونس ديال الكتاف، درنا ان اكزرسيس اللور، ان اكزرسيس الجناب وان اكزرسيس القدام. علاش؟ باسكو كيف عارفين كاين 3 فيسو في الكتاف، ما تقلناش بزاف. مشينا على 4 سيري لا 3 سيري ربي 3 سيري 15 ريبيتيسيون 12 18. باقي لينا واحد تقريبا ساعه الفطور، ساعه ونص. يلا تانا لو طون ندوز عند سعد ناخذ كلكو ترو. اللي كيسول على المغازان فين كاين، راه كاين في التوين في بروميير ايطاج في السوسول، ماشي بروميير ايطاج هذا السوسول، لا ماشي السوسول، بروميير ايطاج هذا ياك. سي بروميير ايطاج اي سي ايسي مي بروتين ماروك. ديك لاوي اللي كان قال لي الساعه هي هادي فين هي؟ هاي غسلك 100% ناتيف، هادي اللي كنت قلت لكم في ليبيزود اللي قبل 100% ناتيف، من احسن لا كاليتي ديال لاوي اللي كاينه.
فوالا هادي شحال دايره 700 ياك دونك فوالا دايره 700 درهم. هادي عند كاين واحد اخر ان بو بلوس بور الناس اللي دايرين لاسيش جات حتى هي ديال ريفلكس. هاد لا مارك ريفلكس هادي حلال 100% حلال. المعلومه اللي قلتي هي شنو هي؟ تيفير كافي فير والسيلو والكارنيتو. دونك هادشي اللي زايد فيها داكشي علاش تعاونك عاوتاني بوغ سيشي واحد شويه. واللي مزيانه سي كو خرجوا هادي جربت عندهم واحد لي زوميغا 3 هادو لي زوميغا 3 سوبر بيان دوزي. عندهم 1 غرام كل كابسول فيها 1 غرام. اي عندهم حتى الكارنيتين وعندهم السيلا وعندهم مانيزيوم. انا خصني المانيزيوم مزيان تناخذو قبل ما ناكل. المانيزيوم غناخذ بيتيت ندخل في واحد الميني سيش. خديت كلكو تروك باسكو بحال والو نبدا اون بتيت سيش. انا بعدا عطاني هاد البيست بي ا ويد انرجي هذا قال لي احسن اروم قال لي على حسابي سي اروم ديال الفانيد. دونك غادي نجربوه اليوم ولا غدا في لا بروشين سيونس. اي قلت نجرب هاد ايزو اش دي ديال بي بي. خديت شي ميم با سي كوا هاد لاروم هذا اس مور. المهم غادي نجربوه حتى هو نشوفو كي داير. حنا كيف قلت لكم على ريفلكس عاوتاني خديت المغنيسيوم مزيان. المغنيسيوم تاخذوه قبل ما تنعس. دونك ديال ريفلكس كيف قلت لكم سي مارك حلال. اي بور لا بتيت سيش اللي غادي ندخل فيها وقولوا لي في ليسباس كومونتير واش لا سيش لي زونطريمون ديالي الماكله ديال لا سيش باسكو كيف قلت لكم غنبدل كلشي غادي نخبر كلشي جاريت تو اي جو ريكومونس تو كسا سوا الماكله ولا لونطريمون هذا غادي نبدل بزاف لي تروك. هاد الشهر ديال رمضان عاوني جي في دي ريشيرش عرفت بلوز او مون شنو نبدل شنو نخلي شنو ما نخليش. كاين لي كومبليمون اليمونتير المكملات الغذائيه اللي غادي نبدل غادي نحيد كلكو تروك غادي ندخل كلكو تروك اخرين. اي بون انا بور لا سيش خديت هيدروكسيد 4 معروف عليه سي بارمي لي ميور الا بغيتي تسيشي سي ان برولور دو غريس. وباش نجاوب على الناس كيقولوا لي ديما خذ برولور دو غريس لا سيش ديالك سا سيغ ا غيان. ما عندك حتى فائده تاخذ برولور دو غريس الا ما كنتيش متبع لا ديت ديالك وتتنقص لي كالوري تتنقص لي غلوسيد ديالك تدريجيا تنقصهم بروغريسيفمون. الواحد ما كانش حاضي الماكله وكان معول غير على هذا باش يسيشي غتضيع فلوسك سا مارش. اي كاين عاوتاني لا كارنيتين حتى هي سي ان سيد اميني كيخليك حتى هو تسيشي. دونك فوالا هاد لي دو هذا غادي ندير بهم اون بتيت سيش غادي نجربها. اي هادشي اللي كاين بالنسبه لي بي سي ا لي بي سي ا كيف عارفين لا باز عندنا مودرن بي سي ا 8.1.1 400 درهم. اي جي بري اروم بيشتي. يلا دخلنا فطرت في كازا في الزنقه. دونك ما فطرتش في الدار. بالنسبه للفطور اللي تناخذ بوندون اللي خديت بوندون رمضان. بون دابا ما عندكم ما ديروا به باسكو خرج رمضان او مومون فاش غتشوفوا هاد لا فيديو هادي خرج رمضان. مي بون اللي باغي يشوف على حساب شي با العام الجاي سيرو شوفوا لي 3 ولا لي 4 بروميير ايبيزود ديال لا سيري عطيتكم فيها لي روبا ولي بروشين ايبيزود ما عطيتش لي روبا باش ما نبقاش نتعاود. ايزون انونسي اوفيسيلمون كو غدا العيد. ايوا مبروك. دابا اللي بغى يعطيها شي بريز دو ماس ولا شي سيش مرحبا. كاين اللي ما تبعش نصائح بنجي وكاين طيح بزاف الكيلوات. اللي سولتو طيحت 5 6 7 كيلو الحمد لله. طيحت 400 غرام تو سامبلومون باسكو عرفت كيفاش نتعامل مع الجسم ديالي. دابا المشكله سي بقات في لو بوست رمضان. بوست رمضان شنو غادي الواحد غي ياكل كيفاش الواحد غي ياكل كيفاش الواحد غادي يتريني من بعد رمضان ديالو باش ما يتفرقعش باسكو الواحد ملي كيخرج رمضان كيبدا يعطي الماكله مع 10 0 سوف كو المشكله سي كو ملي الواحد كيكون صايم بوندون شهر عندك لي ستوما ديالك المعده ديالك تتصغى. دونك دوكو بعدا ما كيجيكش جو بزاف. باغ اكزومبل انا في الفطور ما تقدرش ناكل داك الفطور اللي كنت ناكل قبل رمضان. علاش؟ باسكو المعده صغيره دونك تتعامل فاسيلمون. الواحد خصو يتعامل مع رمضان تدريجيا كسا سوا في الماكله ولا في زونطرينمون. وهذا الشيء كامل غادي نشوفوا معكم في لا سيري الجايه. انا كيف شفتوا درت عليكم سور لا ستوري انستغرام راني بديت تنصوب في لا ريبريز رمضان لو بروغرام بوست رمضان ديال الماكله بلاتي فوكس اي ديال لي زونطرينمون سورتو. هادشي كامل غادي تشوف. عندي بزاف لي زاسيوس الحمد لله دوزت هاد الشهر كيف لكم غير تنقلب ابون توا باش نعطيكم هاد لي زاسيوس باسكو لي زاسيوس غنعطيكم شو سيغ ما تلقاوهم في بلاصه اخرى. كيف فهمتوا سي لو ديرني ايبيزود ديال لا سيري سي ليبيزود فينال. ميرسي تبعتوا هاد لا سيري. جو سي كاين دي ايبيزود عجبكم كاين دي ايبيزود ما عجبكمش. هادشي كامل شفتو في لي كومونتير تو سامبلومون تنقرا لي كومونتير ديالكم. اي من لي كومونتير ديالكم تنحاول ندير دي تروك اللي غادي يعجب كل واحد. كاين دي تروك يعجبك انت غادي ما يعجبش الاخر اي فيس فيرسا. دونك انا تنحاول ندير لي في جديد باش كلشي يعجبكم. اي فوالا الدراري اون سو ريتروف بور اون نوفيل سيري. قلت لكم عجبتك لا فيديو بارطاج ان بتي بوز بلو كيف ديما. بغيتي لي زارتيكل ديال نايك لو لين ديال لو نايك ستور غير هنا لتحت. جو vous dis à très bientôt inchallah pour un nouvel épisode et une nouvelle série.